الليلة حاعمل معاكم أسهل تشكيلة للفطاير. تشكيلة سهلة جدا، ما بتاخد معانا ولا وقت ولا مجهود، بعجينة قطنية وناجحة. يلا نشوف الطريقة. عندي 3 كاسات من الدقيق، حاضف ليهم ملعقة كبيرة من الخميرة وملعقتين من السكر وملعقة من الملح. حاقلب المكونات الجافة دي مع بعض، وبعد كده حاضيف ملعقتين من الزيت. بالعجان حابتدي أعجن أو بيدنا، وحنضيف الحليب الدافي بالتدريج. ضيفوا حليب بتدي العجينة هشاشة. لو ما عايزين تستعملوا الحليب ممكن بالموية نعجن، ونضيف ملعقتين من الزبادي. المهم نعجن لمدة 5-6 دقايق لغاية ما تتكون معانا عجينة متماسكة ولينة في نفس الوقت. الحليب يكون دافي ما يكون ساخن عشان ما يخرب لنا الخميرة بتاعتنا. كده عجينتنا جاهزة، شايفينها لينة كيف؟ بعد كده حنضيف شوية زيت وحنغطي العجينة بزيت ونقفل عليها ونخليها تتخمر تقريبا ساعة. وبعد مرور الساعة تخمرت عجينتنا. بعد كده حنقسمها، حنرش شوية دقيق ونبتدي نقسم فيها. الكمية دي بتعمل لنا تقريبا 15 قطعة من الفطاير. بعد كده حنبتدي ناخد قطعة قطعة ونكورها ونخليها على جنب. نغطيهم طبعا عشان ما ينشفوا معانا. هناخد واحدة واحدة نبططها بيدنا كده، وبعد كده بالفرادة نفردها فرد خفيف على أساس إنها تكون مدورة زي ما هي. والشكل بس حنتنيها، بس ما في أي مجهود في الموضوع، يعني نفردها ونتنيها. وبعد كده في صينيتنا بتاعت الفرن المدهونة بالزيت حندهن الفطاير بتاعتنا بحليب ونرش سمسم وندخلها فرن على درجة حرارة 180 في الرف الوسط. الفرن يكون شغال من فوق وتحت. تقريبا هتاخد معانا ما بين 12 ل15 دقيقة على حسب الفرن بتاعكم، وتطلع معانا بالطريقة دي. أهم حاجة في الفطاير أو أي حاجة طالعة من الفرن مخبوزات إنها تتغطى أول ما تطلع من الفرن. لازم نغطيها، نحبس حرارتها لمدة 10 دقايق عشان تطلع معانا لينة. لو خليناها كاشفة هتطلع معانا ناشفة. وبس كده طرية ولينة وبتتفتح بسهولة. الحشوة زي ما انتوا عايزين، أنا حشيتها بجبنة مع بقدونس وخس وأصابع دجاج. أحشوا زي ما انتوا حابين. طريقة سهلة جدا وسريعة. ما تنسوا تشتركوا في القناة ولايك للفيديو لو عجبكم. مع السلامة، في أمان الله.